نبداو كلامنا بالصلاة والسلام. السلام عليكم خوتي خواتاتي المهمات الحنينات، كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. نتمنى هالفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم عندي فيديو جديد ونهار جديد. اليوم خوتي غنشارك معكم الروتين ديالي، نتمنى نكون خفيفة على قلوبكم ونكون بحسن الظن ديالكم ونكون كنعطيكم واحد الطاقة ايجابية. ومرحبا الناس اللي دخلوا عندي للقناة جديد، مرحبا بكم اخوتي والمرحبا، الدار داركم. شكرا على التعاليق الزوينة ديالكم، كلمة شكر اخوتي قليله بحقكم، الله يسهل عليكم يرزقكم يا ربي من حيث لا تحتسبوا. هنا خوتي من بعد ما جمعت الدار هكا كاملة، دوزت عليها هكا غير واحد التشطيبه، عملت هاد الجفاف اخوتي فيه شوية ديال سانيكروا، مع كنعمل غير ديك القطيرات ديال goutte à goutte، كيخليو اخوتي واحد النسمه غزاله في الدار. مع كيعجبني هكا نجفف بهذا الجفاف هذا، الصراحة كنجفف القنوسه كاملين وما كنعياش مع واقفة غزاله اخوتي الصراحة. هذا الجفاف مع كنحشي هكا تحت لابادوره، تحت الثلاجة، في اي قنت اخوتي يمكن لكم هكا تستعملوه، الصراحة غزال. صافي اخوتي من بعد ما سالت هكا الدار كاملة، كان باقي لي هكا ديك الفتاوت ديال الصباح، خرجت هكا نعطيهم من الفلسات حتى هما ياكلوا. مع الجو اخوتي الصباح غزال ما شاء الله، طاح الشتا تبارك الله ورعدات ما شاء الله، واحد الجو اخوتي كما كتشوفوا غزال تبارك الله يا ربي. حمزة مشى بها المدرسة، هذا حال تاع الشتا اليوم اخوتي طاح تبارك الله، طاح الخير في الشتا، الله يرحمنا يا ربي قد النساء. نضل تطلق. ما فلالس ما جلت ما عاوتاني. ساليت اخوتي شغلي، خرجت هكا واحد السطل ديال الماء سيق به الباب ديال الدار. هانتوما كتعرفوا الفلالس اخوتي كيجوا لي الباب ديال الدار كيرجعوا لي الدنيا حالته. مع غسلت هكا حاشاكم واحد السبرديله ديال حمزة، عاوتاني جا من المدرسة جابها حالته بالتراب والغيس وصافي. ودوزت اخوتي تمايا باش نحيد ديك القصب من تحت الحبل ديال النشير، مع مول الارض هكا حيد ديك العليقه اخوتي اللي كانت تما. راه سبق لي كنت كنصور لكم هاد الجهة، كانت ديك العليقه حالت اخوتي تمايا وصافي. دابا الحمد لله زولوها، حيدوها تمايا على ما ديبس ويزيدوا يحرقوها. وهاد القصبة اخوتي مع كوس قلت لكم غنعدل بهم البراكه هكا ديال الدجاج، حطوهم لي تمايا مع جاوني تحت الحبل ديال النشر، ودابا كنزول من التحت. وسبحان الله العظيم دائما كنت كنقول غنحول من التحت، وكنت كنخاف اخوتي مع الحرارة، نتوما عارفين كيكونوا الله يحفظ الحنوشه، كيكونوا هكا الحشرات ما تزعمش تمشي دهش شي حاجة. مع كان عندي اخوتي اليوم التصبين، وعندي التصبين الصراحة بالزايد مع قوارتي ما اخوتي عليا، كان عندي هكا المشكل في الضو، واخا كنت كنصبن بيدي، انتم عارفين التصبين ديال اليد، واخا ما كنغلبوش يا اخوتي. مع الشتوى عيد تصبينه وحده، عي لبسه وحده صافي هي هذيك التصبينه صافي. هنايا دوزت مع دوزت الحوايج بويا، دوزت هكا الحوايج ديال الكولوريس، ودابا كندوز هكا الحوايج كحل خليتهم هما الاخرين. وغنخرج اخوتي عاوتاني نمسح هكا الحبل ونشرم مع الهواء اخوتي كينفخ، واخا الجو بارد. ينفخ فيهم ديك الهواء مع كيخرجوا معصرين دغيا كينشفوا. صافي رجعت انا الحوايج كحل، قسمتهم عاوتاني هكا باقي لي واحد جوج تصبينات، غنعمل تصبينه هكا دوز وصافي عاود ندوز نتصبينه اخرى. مع الصراحة خوتي انا ما مولفاش نقور عليا هكا الحوايج، كتقور لي غير التصبينه كندوزها باش ما كيتقوروش، وحتى في التصبين والنشر كيجيو ساهلين. صافي اخوتي خرجت هكا كما شفتوا، حاولت ديك القصب هكا شوية لتحت على ما نحتاجوها هكا نعدل بهم واحد البراكه ديال الدجاج. مع عندي واحد البريريكه غير صغيرة كيديبانيو بها وعاملاها لهم غير بالميكا، ملي كيجي الشرقي كيديها الريح وكيطيح لهم كلشي. دابا قلت غنعدلو هكا بالقصب باش تبقى لهم الحاجة ملي كتعدل صحيحه، المهم كتبقى تمايا. صافي هنا كنشر الحوايج هكا مع خوتي تبارك الله شحال ديال الحوايج عندي. انا كما كنقول لكم كيتقوروا التصبين والمواعين كيتقوروا بزاف، هذوك اللي كيحضر فيهم اخوتي البركة في الدار. عنشريم وعندوز عاوتاني نعدل الغدا مع باقي بكري اخوتي تبارك الله، غير الجو ديال الشتاء والسحاب تبارك الله ما كايناش الشميشه. اي والله يرحمنا يا ربي قد نفع مزيان اخوتي هاد الشتاء هادي، واخا كدور شوية الزرع الا كان مصيف الحق ان شاء الله باذن الله ما يندار ان شاء الله والو. هاد الشتا اخوتي كتنقص هكا من الحنوشه، خصوصا هكا في الجبال، وكيعمروا العيون عاوت الناس مساكين في الجبال. تحية للمراة القرويه، والله يخلي لهم يا ربي الصحة ديالي. وعافاكم اخوتي ما تنساوش اللايكات التعاليق الزوينة ديالكم، وكنبغيكم اخوتي بزاف بزاف، احبكم في الله. دابا نتوما العائلة ديالي الثانية ولفت عليكم، وسمحوا لي البارح غبت عليكم اخوتي ما حطيت لكم شي هكا، مع ملي كتكون اخوتي المشاهدة هكا ناقصه والله الا كنعكزوا حتى نصوروا الفيديوهات اخوتي. عافاكم شجعونا باللايكات التعاليق الزوينة ديالكم. اللي باقي ما مشاركش معنا في القناة يتك على زر الاشتراك باش يبقى يوصلوا كل جديد ان شاء الله. وشكرا للناس اللي دخلوا عندي القناة جدادين، مرحبا بكم والف مرحبا، وتحية خوتي في مكان داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. وهانتوما معايا خوتي حتى الاخر. انا خوتي صافي سالت بالنشير كما شفتوا، مول الارض مسكين نقى هاد البلاصة كاملة كما شفتوا. سبق لي شاركت معاكم، كنت كنصور معاكم هنايا، كان ديك العليق تمايا كامل حيدوه مع ديك الزرب. الصراحة الدنيا بانت ملي تنقات، راه هو جمعوه رافيناتي على ما يبس هكا ان شاء الله يا ربي ويشعلوا فيه العافية. مع هاد النهار صباح الجو مزيون وطاح الشتا، الله يرحمنا يا ربي قد النفع مزيان. هاد النهار ملي طاح الشتا وحيدوا داكشي، الله يحفظ من العقارب والحياي، وانتم كتعرفوا اخوتي الجو ما شاء الله غزال. وراهي البراكه د الدجاج ان شاء الله حتى هي عنحيده، عندي تما غير هذيك حتى بيدي وصافي عنحيده ونعمل شي براكه ان شاء الله يا ربي مزيونه بهاد القصب ها هما، واللي عايشه عاوتاني ان شاء الله يا ربي نحمية به. كما كتشوفوا الدنيا بانت ما شاء الله. والتصبينه خوتي جوج تصبينات صبنت دابا، وباقي لي جوج تصبينات، وحده في لابادوره وحده باقا عاد غنعملها. شو خوتي الدجاج شني عملوا لي هذا الورد ها هو خوتي كما شفتوا، عاد شاركت معكم هاد اليومين تبارك الله كان خضار وغزال. شوف شني كلاوه كامل ديك الفلالس وصافي. دابا عملت له غير هاد العويدات هكا، عواد الحديد، وعلقته على ما نعلقو ان شاء الله. كيعجبني الغرس بزاف، علقته هنا باش ما يزيدوش يكملوا عليه. هيا خوتي البراكه الدجاج عندي على قده وصافي، غير مرق عالم على ما نعدل لهم شي بريريكه مزيونه. الفران غطيتو على حساب الشتا. ايوا صافي الحوايج خصني نعليهم بالعود النشر، ما عرفتش ملي كانوا كيخملوا هنا مع هاد الزر، ما عرفتش فين مشى، عاد فتش عليه. ما عندي تصبن بزاف والله الا خليت الحويجات اللي صغيرة عند النور خليتهم غير في الشبكة هكاك معلقين يضرب فيهم الهواء، مع معصرين مزيان يضرب فيهم الهواء دغيا ينشفوا. ها هو خوتي الجو غزال ما شاء الله، الله يرحمنا يا ربي قد نفع. طاح الشتا تبارك الله في الصباح والرعاد ما شاء الله، البوراق راه دايز غبرتي. الجهة ديال تطوان الشاونه خوتي كاين الشتا تبارك الله كما كتشوفوا، الجهة ديال كاستياخو تطوان كاين الشتا. راه البوراق اخوتي دايز. ملي كيكون داخل طنجة كينقص السرعة. ها هو دخل صافي، دابا كيكون باقي له شي بزاف ويدخل المحطة ديالو ديال طنجة. شنو البوراق؟ البوراق اللي مسافر الله يديه ويجيبو على خير يا ربي. وعافاكم اخوتي ما تنساوش اللايكات، التعاليق الزوينة ديالكم. ونور كتقول لكم عملوا اللايكات. مال يدك؟ ضربت يدك. يلا قول لهم عملوا ال like، قول لهم عملوا ال like. هنا نشارك معكم اخوتي الغديوه ديالنا. عملنا هكا البيصاره اليوم، صباح الشتاء ما شاء الله، والفريت، الزيتون، اللهم دمها نعمه وحفظها من الزول يا ربي. واحد البريري ديال اتاي مشحره، نتوما كتعرفوا بيصاره كيجي معاها اتاي. تغداو معنا، مرحبا بكم والف مرحبا. نور فيما كتشوفني كنصور كتجي تعمل لكم ال like. احبكم في الله اخوتي، تغداو معنا، مرحبا بكم. البيصاره جات ما شاء الله غزاله. قالت لكم نور شنو؟ نساوش الليلة، نساوش les likes. العشية خوتي دابا طلعت من السطح نتمنظر، ما شاء الله الدنيا غزاله، الله يرحمنا يا ربي قد ننفع. كما شفتوا ديك العليقه راه هي زولناها من تمايا، الدنيا تنقات سبحان الله. الفلاحة خوتي تبارك الله، الناس كيغرسوا البطيخ، الدلاح، مطيشه، بودنجال، فلفله. كيكون في الصيف تبارك الله الغرس هنايا موجودين، كنتسخروا عي من الغرس تبارك الله. الزرع تبارك الله صيف، كانوا بداو الناس يصيفوا مساكن. وهذاك اخوتي الفريان اللي عنا نقرب لكم، هذاك الفريان ديال الطوموبيرات ديال طنجه تما خرجوه. وهنا خوتي الفيديو ديالنا كيوصل النهاية، ما سخيتش بكم، احبكم في الله، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. يا.